من القاف يا جماعة، كل هالسيارات وجاي يخالفني، ما خلصنا من القاف، يقاقي علي. عم يشبحوا على الناس. هاي كل السيارات تعطل سيارتي. تفضلوا، لا خليني بالقاف انا. بس خلص يعطينا وراء سيارة. هاي الحادثة أثبتت إنه الشعب السوري مستحيل يكون طائفي. اليوم الفيديوهات اللي عم تصور عم تدافع عن شرطي المرور العلوي، وعم بتقول للبنت السنية اللي من الأكثرية إنه لازم تتحاسب، وبالفعل اليوم حاسبتها الدولة وانجرت على بيت خالتها. ليش؟ لأنه عم تكون طائفية بتعليقاتها بالفيلم اللي صورته، بكل شي حكته. اليوم الشعب السوري عم بينزل فيديوهات ويدافع عن شرطي المرور يلي هو من غير طائفة، وعم بيذم من طائفته. ليش؟ لأنه نحن بدنا دولة. أي واحد اليوم بيلبس لباس الدولة فنحن معه وهو معنا. بحياتنا ما كنا طائفيين ولا رح نكون طائفيين. والله هالمقطع جدا فرحني، أكثر من إنه اللي فرحني المقطع بذاته طبعا بينرفز، ولكن اللي فرحني اليوم ردة فعل الشارع. اليوم الناس عم تدافع عن شرطي المرور، وهي باختصار مخالفة. يعني مخالفة، بدك تعطي رأيك بس. يعني إذا لأنه من غير طائفة الشرطي ما بتعطيه رأيك؟ والله.